اهلا وسهلا ومرحبا يا. مين راك جاي؟ جايكم من المدية، من عين بوسيف. هذه من عين بوسيف هذه dix-sept؟ لا لا لا، هذه ها. راه dix-sept هذه. وراه مولاي. جبنا لكم هذا الخريده يا سهلة. واش راك العاد؟ لاباس ابنك كذا؟ الله يبارك. هاي صوني تليفون. الله يبارك. شحال ماشية هذه؟ ماشية 190,000. هاك تليفونك حبيبي راه يصوني. المهم حيه وخلاص. وراكم ساكنين انتم؟ ادريسي زنينه كيما انا زنينه. هذا انا بني عمي ذاك نضرب الشيتة بن عمي يسكت. جديدة جديدة قطرة صبيغه ما فيهاش. اروح افتح لك، اروح الله يفتح عليك. اروح قالكم البانتوره قطرة صبيغه ما فيهاش، ماشية 190,000. هذه راهي في زنينه. نعطوكم ال numéro تاع مولاها وروحوا ليه. هز شوف هاي، ما عندك ما تخلط، ما عندك ما تخلط حبيبي. الله يبارك. المهم حيه وخلاص. واش واش عطاكم فيها؟ عطاونا 142. عطاولو 142 في فدول، عطاولو 142 مليون. وانسان زين وناس زنينه يديك المليهم قليل فيها. هذاك ال boîte caisse فيها ضريبة خفيفة. انا جايكم انتم ثاني، يعني جايب الشيت هذيك تاعكم يا اسكت دراك. وينها؟ انتم ثاني عاود لكم فيديو غير ما تقلقوش. انا بيكانتو 2010 صورتها البارح ولا 2010 هي تتباع هذيك راحت يا حسرة. هذيك راح عندها شحال عندها. ايوه المهم حيه وخلاص. هذه راه الشيخ برك راه مريح. هذه السوق فيها غير الشيخ مريحها. صحفية تاع المشيخ راكم تعرفوه كيف يعود داير. المهم كراني نظيفة. قال لكم 145 ولا شحال قلت لي؟ 142. والطبسي تاع المردود هذا ولا تاعش؟ مردود رحمه على بويك 5-5. بس على جبتوا فارقه كنت تجيبوا معمر الحاج. كون جبتوا المرة الجاية. يا وزنينا والله يديك ديما قلني فيها شيخ. بلاتي الله يرحمه. ايه. هذه وراها هذه الميغان essence هذه. المهم هذه راه قال لكم البيع تاعها 145 مليون ومرحبا بكم. هذه راه في زنينه. راه انسان زين، وهذا اللي عنده نسيب القرداش لا يفرحها بهذه، يفرحها بهذه. وراه والله لازم عود عندك نسيب قادر باه تعود تفرح. ارواح ليا تشوف، ارفد علي هذا الكاب. يا ودي هذا واش فيه هذه يا حبيبي؟ موتوره. ايه زين، افتح لي الكاب. هذا خوك هذا. في ايه دخلها نصورها. فيها moteur essence gaz، هي d'origine essence. D'origine essence صحيح، بارك الله فيك. هذه نحددوا لك. شد ال numéro تاع الشيخ تاع هذا كاع، شد كاع النومر. 43 في المساعدة. 43 مليون قال لكم فيها المساعدة. طاولة زينة. قريعه الغاز هي. هيا ياسر له من تطبخ قبل تمشي قبل هو واش. شحال قال لك؟ 43 فيها المساعدة. 43 هو سعد مريك يا خويا الله يحفظكم. هذا نروح للدبل في الهند القديم ياه لرفانتيا مسكينه. Ça fait plaisir على بالك راها من 94 وهي جديدة كيما هاك. ثاني نقطع capot خيرات يا ابو هذا كاع داير الجي والحليب لاباس. خيرات الله يبارك. هذه وراها يا حبيبي. حل شوف. ايه trois سؤال بعث مازال تقادها. Trois سؤال. الله اعلم بايعينها قال هو قال. والسومك ما عطاك فيها شيخه؟ 48. عطاكم 48 بصح حتى الماء على الماء نيموها قانون زين مويتي مازوت الله يبارك. خيرات. هي كي تعود تشوف فيها هي هذه راك ما تقيسهاش باللاني وكاع، تقيسها بالعمر. شغل تحسها كي لي شيخ وحاكم روحه ولا شغل شيخ ولابس بونطاكون ومحنتت والله كما نحدث فيك. هكذا هي. ربي يحفظكم ان شاء الله. نروحوا من هي ثاني. زيدوا راني رافد الشيتا اليوم تاع الميط عليك. اسكت لا اله الا الله سهلة. قبل انتو انا هنا راني. السلام عليكم. وكاين هذه رانا درناها صباح 75 ونساعدكم. راني ماشي رافد المطرق ولا ندخل لكم تحت في الدقائق الداخل. والله رافد المطرق ندخل لكم تحت فيها، راه عالي هذا يدخل المطرق تحت. صح كريسه ما شاء الله، تاع الصياده، تاع دمير، تاع شنطي، تاع يا سيدي عليه يرفد المكحله، يرفد الشنطي تاعو هذا ماشي، هذا يرفد الشنطي ويروح. ايه ها هذاك حبيبي راه هارب صح. هذا نروح من هنا وراهم الاخرين تستفوا ديروا 5-5. راه جاي طعام ولا البيض وراك هذا اخي كروس. هذيك راه علينا 03. هي هذه تاعنا، هي راهي تاعنا 62 ملايين 62. هي احنا قلنا هذاك النهار وين اللي راك فيه؟ واش لاقت بيك؟ زينة؟ هذه يسموها فرخ المرسيدس. هذا فريخ المرسيدس. او شوف العين راها تسيل، اروح رش لي الدعوة. هذيك راه واحد وصلني عليها قال لي واش فيها سبيقه واش. شحال سومت هذه؟ هذيك normalement 10 برك. قال لي غير كما قال لي سبيقه راه ايه ربع 10 ملايين. يا ربي لا طول زينة والموتور. يا ربي جيب هذا الحين الكبليس. هذا نروح معاه. جيت نصور بقيت ما صور. جيت نقول الله يبارك ومن بعد هذه essence 75 وساعدوك. هاي كورونا. ايه واش عندك؟ قرات ولا؟ قرات ايه تاع عيسى. ايه اروح تابعوا معايا، راه كاينه واحد الحويجه برا ما قلناش المرة اللي فاتت على السومه. نسيب الزينة تفرحها بهذا كيما هنا. ها والله هذه كي تعود عندك نسيبه تركب يا حي لا. سيب القا ولا تخلع نسيبه. تخلع ولا تخلع. يا ربي جيب رشد الكراج اللي يعود يطيح ثاني دعوت. ترسحيتو وراه وراه. زوج هذيك تاع العزوج وهذيك تاع الشيخ. هذيك تاع بن قمره وهذيك تاع عمار. وراها قريتوها. وراها هات. ال matériel ثاني راه بر ثاني راه كاين. قلت لكم هذيك الاولى تاع العزوج وتاع الشيخ وهذه تاع العزوج. l'alliage صوروها. علاه صوروا؟ هي اودي راه 8 ملايين هذا حبيبي. هذه 62 بعتوها هذه خلاص. مختار خوي واش راك دير حبيبي؟ ركب ال tendeur هذاك وديها lavage اغسل. سهلة هذه تاع من هذه؟ تاع من هذه؟ تاعك هذه تاع الاسد. essence غاز. سوما شحال؟ 75 عطاوني. قال لك عطاوني 75 هو قال احنا ما قلناش. ار وراها هاني جاي حبيبي راني جاي. هايلة. ايه هذه قال لكم السبيقه ما فيهاش. شحال ماشية يا شيخ؟ 187. قال لكم السبيقه ما فيهاش. هو قال احنا ما قلناش. فيه هذاك التخباش باك تاع الفرو هذاك افتح تشوف. واش عطاكم فيها؟ ايه؟ هاي قال لك عطاو لي 100. هو قال احنا ما قلناش. الميكانيك جديدة لا طول قدره سبيقه ما فيهاش. هو قال ما تفتح والو خلاص. هاي باينة بترو 2 متر هاي في فدو اليوم. اي الله يبارك. ال numéro روح ماركيه الداخل برك. روح ماركيه الداخل عاد الاخضر ال numéro. هذا نشوف هذا واش راهم يعافروا. يا شاك دير اطفل. هذا نصورها من الداخل برك. افتح يا بني يا بني ال matériel ياه. وراك انا دنا نصوروا هذيك رايحوا. شحال سوبتها شحال؟ اي الربح يا ودي روح ماركي تاع عيسى، تاع عيسى ماركي ثم. ربي يحفظكم ان شاء الله. وكاينه هذيك ال Aveo ذيك رانا نبيعوا فيها. Aveo صغرها العيال جاي من هنا ليه ما صورنا. ربي يحفظكم ان شاء الله. وهذو الخريدات اللي عندنا والسلام عليكم.